يا جايز خليكم معي شوفوا الغطس على اصوله، اول مره بغطس اكيد حاغرق. بعد ما ضلينا كل نهار انبسطنا كثير، تسلينا انبسطنا عن تيتا بالبحر. بالبيت. قد ايه اكلنا بالبيت انا وياك عن تيتا ولعبنا وتسلينا. هلا لوين جينا؟ هلا جينا على البحر. شوفوا جايز، واو كثير كثير كثير. شو بدنا نعمل ملمولة؟ انا نتفتح ويسلح. صح، بدنا نتسبح وننبسط كثير. يلا اركدي، روحي اركدي على البحر. بابا شلحنا. بابا خليكي بهدول. بابا. جايز خليكم معنا وتابعوا معنا شو بدنا نسوي على البحر قد حنتسلى وننبسط. واو ملا منظر. شو ميلو؟ سعاد قول هاي للمشاهدين. جايز والله بعقد بحر لبنان عن جد. واو، يعني هذا اللي باقي لنا صراحة. يلا ملمولة. جود جود قرب لحد ميليا. قربي لحده لجود يا بابا، قربي شوي لحده، ما بيأثر فيكي. يلا انزلي تحت المي، ارجينا كيف تنزلي. برافو، ارجيني. يلا جود. ملمولة حلو المي. جود قرب لحدي. قلن هاي. بابا يلا نطي. الله شو حلو على المغيب، بيعقد البحر عن جد. واو، وهيك بنكون ختمنا نهارنا تقريبا. بعد ما خلصنا خليكم معنا، بس هيك بنكون كفينا نهارنا. نزلنا على البحر شوي بعد ما حطيت راسي على بالماء. ملمولة بابا حلو البحر كثير. جايز وهيدي اول مرة بجرب اغطس. حجرب اعمل شوي صغيرة غطس. خليكم معنا. ايه ما بعرف اذا حاعرف اصلا، كثير صعبة هي. جايز خليكم معي شوفوا الغطس على اصوله، اول مره بغطس اكيد حاغرق. جود لا تعبي مي. يلا ارجينا بسرعة. يا لا بس لا رمل لا مي. الحقيه بابا الحقيه. جود ملمولة. جود يلا تعال تحت المي لعندي. ارجيني. برافو جود. إيليا يلا بابا، بياكل جود قبل. يلا بسرعة. حد جود. يلا جود. لا هاي على وقت الاكل. اوكي انت هيدا انا بفتح لك اياها. ميليا ردي على صعد. لا اول بدنا ناكل اغراضنا، هلا بنيجي بس لناكل. يلا عدي حد جود. هيداك بطاطا لإلك، تفضلي. هلا بفتح لك اياه انا. وهيدا الجوز. اوكي هلا بجيب لك. جود تاكل هيدا انت منها؟ طيب اعطيني هدي الجوز تبعك. اعطيني البطاطا.
يلا حجيب لك غيره اوكي. شو رفقاتي؟ زوتين؟ ايه؟ شو عم تاكلوا؟ طيبين؟ بسطتوا اليوم على البحر؟ اي ساعة بدنا نفل اليوم؟ تعطينا الجوز طاوتك لفتح لك اياها. حتروح بالبحر ولا؟ يلا جود انت بتعرف تفتحها؟ يلا جايز بسرعة اوكي؟ جود ميليا بسرعة عشان نقوم نعمل سباق بالبحر. شو بتجي سراي؟ جايز خليكم معنا بس نخلص اكل. شو بدنا نعمل يا جود؟ سباق مين؟ بالبحر سباق لجوا على الغميق.